استغفر الله. صدقني بربي غير راني حاير فيك، حاير فيك تاع الصح. كيفاه عندك الوقت و la patience تريح وتقرا و concentré وداخل داخل تقول مانيش عارف واش راح تصيب. ايش بك هذا؟ اصبع اصبع، كون عاقل في مخك. الانسان اللي يقرا يدخل الانترنت يشوف باش يكون à jour. كيف تكون à jour حتى تقرا؟ انا ندير la mise à jour العمري خويا. الناس زمان خلاوها، قال كي تشوف العين اترك السؤال. وين تشوف العين تاك باك تبوجي نتايا؟ انا علاش ما حبيتش نخدم ولا باش يكون عندي الوقت ندير كاع واش راني نحب. واش راك تقرا دوك رحم بابا؟ هاو لك sujet تاع السيادة par exemple راهم يحكوا عليه هنايا. سيادة حمد، سيادة. اروح انا نوريك واش معناتها السيادة خويا. حبيبك يطير مع الطيور. يا شوف السمانه اللي فاتت برك درنا حاله في الزيتوت. وين؟ في باينام. وين؟ الزيتوت ضرب وقلب خويا. والسمانه اللي قبل منها درنا حاله في l'Amazonie. في الزيتوت؟ الزيتوت في l'Amazonie. سيدنا l'Autriche حماد، l'Autriche. في l'Amazonie l'Autriche. نعم. شوف ولا عندك الوقت السمانه الجاية انا رايح l'Australie، تحب تجي؟ ارواح نفرجك. واش دير في استراليا؟ سيدو الكونغور. واش نصيدو؟ ولا كونغور يتكل؟ ما يتكلش يا حميد. حنا ال plaisir تاع الصياده والجلد هذاك نجيبوه نخدموا به درابك، الناس تاعها en panne. قلت حاجة، وكان زعما تجي معايا ونروح ندير معاك السادات على البحر. ما تامنش مخك انت تحبس غير كيما ضربت ميرو ونزيد نحبس لك راسك. انا ميرو اللي ما يفوتش 50 ما نقيسوش. 50 كيلو ميرو ما كاش. كاين في l'océan Pacifique. شبيك اختار ضربت ميرو انا هي ما شوف كانت هكذا سبام، هي حارت باش تبلات. شو حابة تسقسيني تقول لي باش ضربتني يا العزيز؟ غير تما حبيبي طلعتها من الجرنيحه. ما راك تبوجي. نبوجي مليار حبيبي. انا نعرف الدنيا aller-retour. و Cap-Vert تعرفها؟ Cap-Vert، تحكي على Cap-Vert. رحت ل Cap-Vert، Cap جنات، خدمتهم كاع هذوما من الفوق ومن تحت. الصياده يا محانك، انا بالتربولات ونصيد. انا ها كيما السمانه الجاية ما نقدرش نروح معاهم الصياده، عندي عرس في الانجليز، ولو كان ما نكونش ما يكونش العرس. علاه تغني؟ ما نغنيش، راح ندير الحلوة منها. تجيب الحلوة انت؟ الحلوة اللي درتها للسيد تعرف تسكت صغير يا محاينك، تشوفها بعينك تشبع، تقول والله ما ناكلها، تحب ديها souvenir. شوف اللوز جبتوه من الهند، المزهر جبتوه من باكستان، و les caissettes جبتهم من la Belgique. حلوة وعليها الكلام العزاز. انت رحتي لهم؟ وشكون يهمل؟ نعرف واش نقضي، تبعت واحد اخر يصابوطي لك. انا fort في الطياب. انا كون نضربك زعما نقولوا بجاجه farcie ولا طيبة هكذا petit feu، حق الله غير عينك تبكي تبكي تبكي. fort fort. وفاش مليحة كي يطلع الانجليز نبدل الجو، خاطر مور العرس juste كاين صحابي يجيو تاع الريال، يجيب تاع شكون؟ تاع الريال. كاع معاهم انت؟ نديرو des tournois sans pitié، وتشوفني يلعب بالون راسك يحبس. انا ما نحبش نبين. تعرف ال joueur تاع البارسا تقول لي تعرف ميسي. تعرف dommage l'album ماهوش معاه، dommage. تشوف تصور راسك يحبس. اسمع بيناتنا بنزيما شكون ابو جالو باش راح للريال؟ تقوليش انت. عمك شبيك هذه ما تحشمش بها كاع. واش ما بيناتنا كيما موحى تاعنا، اذا قاعد نقولوا انت كدا قادر نبيعوا الريال، وقلت لهم par facilité خلصوني بعقلكم، هذا كيصوفي ان شاء الله. شبيك؟ ما تعرفتني كاع. كيف هما اللي يعرفوني وانا غردي. هذا دير كدا، هذا جيب له كدا، هذا جيب له كدا، هذه هي. فون غوغ تعرفوا؟ ماشي دي فون غوغ هذا. تاع الصبيغه. قول لي تاع الصبيغه هو اللي جيرنا الكوزينة العام اللي فات قبل رمضان. تاع les tableaux. إيه justement ما عطيت له في ال plafond. طلع نقول لك حاجه، هذاك ال plafond ما حال مازال طيب ولا قاعد، والله ما تبدل اللون تاعو. وبيتهوفن تعرفوا؟ حميد عيب عليك، هذه هضره تقولها لي. بيتهوفن، شوف بيت هوفن هنا بيتنا لاصقه فيهم، وكان صغير ولا ما يسمعش تلقوا عليه المحارق في المولود بالكربي، بوف راح له ال tempo مسكين، جابها كانو صح هذاك الشعب البيانو. عاد ما نتعلم، عاد ما نتعلم. ما على باليش خلاني. ايش كيف تهضر برك، انتم تشوفوا غير النتيجة ما تشوفوش. انتم فاش نديق ديق لي منكم كاع تعرفوا اللي يبيع الورد، صح jamais تسقسيو على اللي غرسوا. و les artistes تاعنا تعرفهم؟ عيب عليك، انا نبداك من الشيخ سفنجه وارواح. الشيخ سفنجه، الشيخ منور، فضيلة الجزيريه، طيطمه، مريم فكاي، العنقه، درياسه، عبدو درياسه، حميدو، هادو كاع. وانا نقول لكم كان زعما انا حبيت نغني ما نحبش بارك. انا لو كان نغني هادو لم يغنيو دوك واحد 30 سنة maladie، واحد مازال يمس الغنى. وتاع ليه؟ تاع ليه؟ شكون تاع ليه؟ اهدر برك. Par exemple. الفيس كان تشوف كي يشوفني نلعب بالطار راسو يحبس. ما عندك الزهر، ما عندك الزهر. ممكن ال portable عندي خليته يتشارجا، قادر دوك نعيط ونجوزه لك. وخوليو تعرفوا؟ خو من؟